زائد جوج، وغادي نضربوه في المرافق ديالو اللي هو إكس مربع زائد جذر مربع ديال إكس زائد جوج. وبطبيعة الحال بما أننا ضربنا هاد النهاية ما غاديش نقدروا نحبسو هنا، الا ضربنا في واحد العدد باش تبقى هادي كتساوي هادي خاصنا نعاودو نقسمو عليه في المقام. اذا كنضربو في البسط وفي المقام في نفس العدد. ضربنا في هذا زائد في المرافق، اذا داك المرافق خاصنا نضربو فيه في البسط وفي المقام. دونك الا عطيتنا السميات، هذا هو ا ناقص ب، وهذا ضربناه في ا، وهذا زائد ب اللي هو الجذر. اذا ا ناقص ب في ا زائد ب، فهاد البسط هذا تولي تعطينا متطابقة هامة. شنو هي هاد المتطابقة الهامة؟ نكتب هنا غادي تعطينا هي ا أس اثنان هي إكس أس اثنان أس اثنان ناقص ب أس اثنان، يعني إكس زائد جوج حتى هي أس اثنان. وفي المقام غادي تبقى لينا هاد العدد هذا، وفي المقام مغيتبدلش إكس مربع زائد جذر مربع ديال إكس زائد جوج، وهنا النهاية عندما يؤول إكس إلى زائد ما لا نهاية. إلا لاحظتو منين كنكون غادي بالزربة كنكتب فقط زائد ما لا نهاية. أشنو كتعني؟ كتعني إكس يؤول إلى زائد ما لا نهاية. دونك مع المدة مع الخدمة كتوليو تقدروا تكتبوا بحال هادي في التمارين، ولكن في الباك راه حاولوا كاميم تكتبوا هادي إكس يؤول إلى زائد ما لا نهاية. نزيدو نبسطو هاد الكتابة هادي. في البسط إكس أس اثنان كلشي أس اثنان، قوة قوة أ أس إن أس إم هي أ أس إن في إم، دونك تعطينا إكس أس جوج في جوج اللي هي ربعة، ناقص الجذر مربع وعندنا الأس اثنان، إذا غيمشي الأس اثنان مع الجذر مربع غيبقى لنا فقط إكس زائد جوج. وفي المقام بطبيعة الحال إكس أس جوج زائد جذر ديال إكس زائد جوج، والنهاية في زائد ما لا نهاية. اوكي نشوفو هاد النهاية هادي شنو غادي تعطينا. ليميت في زائد ما لا نهاية. الوغ نقدر ننشر هاد القوس ديال البسط، مثلا إكس أس ربعة ناقص إكس زائد جوج، إكس أس ربعة ناقص إكس زائد جوج على في المقام إكس مربع زائد جذر ديال إكس زائد جوج. ضربناها في المرافق قلنا راه خرجناها، نعوضو دابا نشوف واش غتعطينا. الوغ في البسط في زائد ما لا نهاية زائد ما لا أس ربعة تعطينا زائد ما لا نهاية ناقص إكس هو زائد ما لا نهاية، دونك ناقص زائد ما لا نهاية تعطينا ناقص ما لا نهاية زائد جوج. دونك بلا كاع ما نشوفو لتحت كيبان لينا أن في هاد البسط هذا راه كاين مشكل. إكس مربع غتعطينا زائد ما لا نهاية، والزائد في الجذر هنا تعطينا جذر ديال زائد ما لا نهاية. دونك في المقام غتعطينا زائد ما لا نهاية، وفي البسط شكل غير محدد. دونك شكل غير محدد. إذا خاصنا نعاودو نبدلو هاد الكتابة هادي شي شوية. الوغ اش من طريقة غنستعملو هنا؟ كتبان لينا انها حدوديه وفي التحت حدوديه، علاش ما نجربوش مثلا الطريقه الاولى اللي شفنا ديال التعميل باكبر اس؟ نحاولوا معاها. ليميت اكبر اس في البسط هو اكس اس 4، اذا غيبقى عطينا واحد ناقص اكس على اكس اس 4 زائد جوج على اكس اس 4. كلشي هادشي غادي نقسموه على المقام. شنو هو اكبر اس؟ اكبر اس هو اكس اس جوج. الوغ غادي نعملو به اكس اس جوج عامل لي
غتعطينا هنا واحد زائد هاد الجذر كله هو إكس زائد جوج كلشي هادشي مقسوم على إكس أس جوج. بما أن عندنا جداء هنا وجداء في المقام، إذا كاين نقدرو نختزلو هنا، نختزلو إكس أس اثنان وهنا بلاصة 4 غادي تولي جوج. كيبان لينا أيضا أن في هذا العدد هذا عندنا إكس و إكس أس 4، نقدرو نختزلو إكس من الفوق وبلاصة 4 تولي 3. إذا في البسط غادي تولي ليميت زائد ما لا نهاية ديال إكس أس اثنان في واحد ناقص واحد على إكس أس 3 زائد جوج على إكس أس 4 على واحد. مزيان، بقى لينا هاد العدد هذا إلا عوضنا هنا مباشرة غتعطينا زائد ما لا نهاية في هاد البسط هذا، ولتحت منه غتعطينا زائد ما لا نهاية. إذا كاين شكل غير محدد. غادي نحاولو ندخلو هاد الإكس مربع لتحت الجذر. كيفاش غادي ندير؟ كنعرفو أن إكس مربع يساوي، نقدر ناخد هاد إكس مربع ندير ليه واحد المربع، نزيد ليه مربع من عندي، ولكن بالشرط أننا نديرو ليه الجذر مربع. يعني إكس مربع هو إكس مربع، نرفعو أس اثنان وندير ليه الجذر مربع، ما غيتبدل والو. إذن هادي اللي غادي نديرها باش ندخلو لتحت. غادي يعطينا زائد إكس زائد جوج مقسوم على الجذر مربع ديال إكس أس جوج كلشي أس جوج هو قوة قوة، هي إكس أس جوج في جوج اللي هي 4. ثم غادي ندخل هاد الجذر، عندي جذر ديال أ على جذر ديال ب، خاصية كنعرفوها. الجذر ديال أ على جذر ديال ب هو الجذر كبير ديال أ على ب. دونك في البسط ما غيتبدلش، إكس مربع هو ناقص واحد على إكس أس 3 زائد جوج على إكس أس 4 مقسوم على واحد زائد جذر كبير ديال إكس زائد جوج على إكس أس 4 ليميت زائد ما لا نهاية. مزيان. هنا دابا في البسط نقدر نلاحظ أن في البسط هنا إلا عوضت بزائد ما لا نهاية غادي تعطينا واحد على زائد ما لا نهاية، هادي غادي تمشي لصفر. جوج على زائد ما لا نهاية غادي تمشي لصفر، دونك هذا غيمشي لصفر، هذا غيمشي لصفر، غيبقى لينا هنا واحد إكس مربع وزائد ما لا نهاية. دونك مزيان في هذا البسط غنلقاو فيه زائد ما لا نهاية. المقام دابا إلا عوضنا بزائد ما لا نهاية في هذا البسط هذا غادي تعطينا زائد ما لا نهاية، وفي المقام حتى هو زائد ما لا نهاية. إذا زائد ما لا نهاية على زائد ما لا نهاية هذا شكل غير محدد. إذا شنو غادي ندير هنا؟ غادي ندير النشر، أو غادي ندير النشر ديال هذا الكسر هذا، يعني غادي نفرق هذا الكسر هذا من الوسط. شنو هي العلاقة اللي غادي ندير هنا؟ علاقة شفناها في السادس، حساب ديال الكسور على أ زائد ب على سي هو أ على سي زائد ب على سي. غنطبق أنا، غادي تولي النهاية ديال زائد ما لا نهاية ديال إكس مربع واحد ناقص واحد على إكس أس 3 زائد جوج على إكس أس 4 على واحد زائد الجذر كبير. غادي يبقى فقط هذا اللي غيتفرق، غيبقى لينا إكس على إكس أس 4 زائد جوج على إكس أس 4. هنا إكس على إكس أس 4 غادي يختزلو،
لان عندنا جداء في البسط وفي المقام غيمشي اكس وبلاصة 4 غادي تولي 3. الوغ نعاود نكتب هاد الكسر هذا. غادي يعطينا ليميت عندما يؤول إكس إلى زائد ما لا نهاية ديال في البسط عندنا إكس مربع عامل لي 1 ناقص 1 على إكس أس 3 زائد 2 على إكس أس 4. كلشي هادشي مقسوم على 1 زائد جذر مربع 1 على إكس أس 3 زائد 2 على إكس أس 4. دونك وقع الاختزال، استعملت الاختزالات كاع، فرقت الكسور، نقدر دابا نعوض. الوغ في البسط غتعطينا إكس مربع غيعطينا زائد ما لا نهاية، هنا غتعطينا 1 على زائد ما لا نهاية، بون نكتبوها 1 على زائد ما لا نهاية زائد 2 على زائد ما لا نهاية في المقام 1 زائد جذر مربع ديال 1 على زائد ما لا نهاية إكس أس 3 هي زائد ما لا نهاية زائد 2 على زائد ما لا نهاية. دونك هاد العدد هذا صفر، هذا صفر، تذكير صفر صفر. شنو بقى لينا؟ بقى لينا في البسط 1 في زائد ما لا نهاية وفي المقام على 1. دونك هي زائد ما لا نهاية في 1 على 1، إذن هي طبيعة الحال زائد ما لا نهاية. إذن النهاية اللي مطلوبة منا هي هادي، فيها الجذر مربع. دونك درنا هنا اون دو زيتاب. استعملنا اولا الطريقة ديال الجذر مربع، ضربناه في المرافق، هنا ضربنا اولا في المرافق في الوسط وفي المقام، بسطنا واحد شوية لقينا هاد العدد هذا. منين عوضنا هنا لقينا باقي كاين شكل غير محدد، وحنا نعملو بأكبر أس في البسط وفي المقام. عملنا تعمل حتى لهنا، ثم لقينا هاد العدد هذا باقي فيه مشكل، وحنا نحاولو ندخلو هاد الإكس مربع لتحت الجذر. كيفاش درنا إكس مربع هو إكس أس 2 الكل أس 2 جذر 4 الجذر ديال إكس أس 4. دونك عطاتنا إكس أس 2 هو الجذر ديال إكس أس 4. دخلناه دابا لداخل، ومنين دخلنا لداخل اشنو بقى لنا؟ بقى لنا نفرقوا هذا الكسر هذا. منين فرقنا الكسر ولاو عندنا اعداد 2 على إكس أس 4 مزيان، و1 على إكس أس 3 مزيان. منين حسبناهم لقيناهم 1 على زائد ما لا نهاية، 2 على زائد ما لا نهاية، صفر صفر، والنهاية ديالنا هي زائد ما لا نهاية. إذا كيبان لكم هنا أنا ديجا دخلت في حساب نهاية، دخلت فيها الطريقة الأولى والطريقة الثانية. دونك بحال هاد الشكل غادي بشوية بشوية غادي تبداو تقدروا تدخلوا 2 ولا 3 ديال الطرق باش تخرجوا واحد النهاية، ولكن أولا دابا كنشوفوهم بوحدة بوحدة. الوغ